وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا وسيق الذين اتقوا ربهم إلى وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة حتى وفتحت وقال لهم خزنتها
وقالوا الحمد وسيق الذين اتقوا ربهم إلى حتى وفتحت فنعم أجر وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض
حصريا على نور الإسلام.